السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. التلاميذ الكرام، كيف حالكم؟ I hope you are fine. أتمنى أن تكونوا بخير وعلى خير. And I hope that your family is also fine and everybody is fine. So بالنسبة لدرس اليوم هو درس functions بعنوان wishes and regrets. wishes and regrets اللي هو درس في الوحدة العاشرة بالنسبة لfunctions الوظائف. نستعمل فيه عبارات كثيرة، أو مثلا عندنا هنا مثال I wish this Tuesday was Friday. تمنيت لو كان هذا الثلاثاء الجمعة. So هنا wishes هي الأمنيات أو المتمنيات and regrets التي هي الندم. So بالنسبة ل wishes and regrets لا بد أن يعني أن نتعرف على قاعدتين يجب أن نضبطهما لأننا سنحتاجهما بالنسبة لهذا الدرس. المسألة الأولى the first thing when the original sentence بالنسبة للجملة الأصلية التي هي الواقع تكون إيجابية فلا بد أن تتحول إلى جملة negative يعني سلبية، لا بد أن تتحول إلى النفي and vice versa والعكس صحيح. فإذا كانت الجملة إيجابية يجب أن نحولها إلى جملة سلبية إلى نفي، وإذا كانت الجملة في النفي فلا بد أن تتحول إلى جملة إيجابية. هذه القاعدة يجب أن نتذكرها جيدا في هذا الدرس لأننا سنحتاجها. بالنسبة للمسألة الثانية the second thing هو أنه بالنسبة ل regret الندم and wish الأمنيات ف when the original sentence is in the present عندما تكون الجملة الأصلية في الحاضر في the present go back يجب أن تعود إلى الماضي، يجب أن تحول الفعل إلى الماضي. وإذا كانت الجملة في الماضي فيجب أن تحول إلى past perfect الماضي الممتاز. always one step back دائما خطوة إلى الوراء. سوف نفهم ذلك بالنسبة للأمثلة. بالنسبة للpresent present wish أو present regret in the present الندم في الماضي في الحاضر عفوا نستعمل دائما فقط العبارتان wish and if only. wish هي تمنيت تمنى، if only لو فقط، لو أن فقط فعل كذا وكذا، زائد نستعمل بعدهم the past simple. قلنا the present يتحول إلى past to express للتعبير عن that we want a situation بأننا نريد وضعية في الحاضر أو في المستقبل أن تكون مختلفة، لأن هنا ندم نريد الشيء أن يتغير لكنه وقع في الواقع in the reality. عندنا مثال I don't have more time to read. ليس لدي وقت للقراءة. هنا عندنا البريزنت. بالنسبة لما حولنا الجملة ولما ندمنا فقلنا I wish ها هي العبارة الأولى أو if only قلنا نستعمل wish أو if only. I wish I had more time to read. تمنيت لو كان لدي وقت أكثر للقراءة. فأين الندم هنا؟ أنني تمنيت لو كان لدي وقت أكثر للقراءة. في الواقع in the reality I don't have time. ليس لدي وقت أكثر more time. So ماذا نفعل هنا؟ أول شيء القاعدتين إذا تذكرتم الأولى تقول بأن النيجاتيف تصبح positive كما فعلنا هنا. فعندما يكون لدينا البريزنت نعرف أن في الحاضر هناك نوعان من النيجاتيف فورم، هناك don't or doesn't. فنزيح don't or doesn't ثم نأخذ الفعل ونحوله إلى الماضي كما تقول القاعدة the present becomes past. الحاضر يتحول إلى الماضي the present becomes past. و the past simple of the verb to have الماضي فعل have هو had. So أعيد I repeat please negative form نزيحها وترجع positive ثم نحول الفعل إلى the past. هذا بالنسبة ل present regret in the present الندم في الحاضر. So أنا على ماذا ندمت؟ I wish تمنيت لو كان لدي وقت أكثر للقراءة. هنا لا يمكن أن نقول I wish I hadn't ونحتفظ بالنيجاتيف فورم لأن المعنى سيتغير. I wish I hadn't تمنيت لو لم يكن لدي وقت أكثر. أنا ليس لدي في الواقع وقت أكثر لكن ماذا تمنيت؟ لو كان لدي وقت أكثر. So هنا أقول we say I wish نستعمل عبارة I wish or if only I had. إذا ماذا أزحنا هنا؟ don't. وكذلك إن كان لدي doesn't the negative form فأزيحها ثم أقوم بتحويل الفعل إلى الماضي I wish I had more time to read. بالنسبة للمثال الثاني the second example هنا عندنا negative form
أصبحت positive. هنا العكس، عندنا positive form she cries هي تبكي، لم نقل she doesn't cry. she cries a lot هي تبكي كثيرا. فعن ماذا ندمت؟ she wishes تمنت لو لم تبكي. she wishes she didn't cry a lot. so ماذا فعلنا هنا؟ قمنا ب يعني جعل هذا البوزيتيف فورم هي الجملة الإيجابية في النفي. فهنا تحول الجملة إلى doesn't cry، و doesn't تحول إلى الباست، ونعلم بأن the past simple negative form of the past simple is didn't. زائد الفعل لا يصرف في الماضي كما تعلمون بالنسبة لدرس الماضي. so she wishes she didn't cry. so إذا كان عندي the positive form الجملة الإيجابية in the present، فعندما أحولها ماذا أضيف؟ didn't زائد الفعل، زائد the infinitive of the verb، زائد أصل الفعل. cries أصلها cry the infinitive. so إذا كان لدي positive form أستعمل didn't زائد the infinitive plus the infinitive، دائما didn't بالنسبة للماضي. وإذا كان لدي don't or doesn't بالنسبة للحاضر فنزيحها ثم نحول الفعل إلى الماضي. بالنسبة للمثال الآخر بالنسبة ل the verb to be le verbe être. the verb to be فعل كان in the present في الحاضر. his son is taller than him. ابنه هو أطول منه. هذه هي الحقيقة. this is the reality. فما هو الندم أو ما هي الأمنية؟ he wishes his son تمنى لو كان ابنه his son were not taller than him. so هنا is نحولها إلى الماضي. بالنسبة ل verb to be ملاحظة نعلم أن في الماضي نستعمل was بالنسبة ل he she it I، لكن بالنسبة ونستعمل were بالنسبة ل they you we. لكن بالنسبة لل wishes and regrets الندم فالقاعدة تكسر هنا ونستعمل فقط were بالنسبة لجميع الضمائر. his son يعني he هنا نستعمل معها were، فنقول I were he were she were they were، نستعملها مع جميع الضمائر. هو ماذا تمنى؟ لو أن ابنه كان لم يكن أطول منه. هو في الحقيقة his son in the reality في الحقيقة his son is taller than him. ابنه أطول منه، لكن هو تمنى أن لا يكون ابنه أطول منه. he wishes his son were not taller than him. فقلنا أن الجملة الإيجابية ترجع سلبية، فحولنا الفعل إلى الماضي ثم جعلنا الجملة سلبية. لا نقول مثلا he wishes his son were، نحتفظ فقط بنفس الفورم positive يعني الإيجابية. he wishes his son were taller than him، تمنى لو كان ابنه أطول منه. في الحقيقة هو ابنه أطول منه، لكن هو ماذا تمنى؟ أن لا يكون ابنه أطول منه. he wishes his son were not taller than him. إذا حولنا الفعل إلى الماضي كما تقول القاعدة present becomes past. الحاضر يصبح ماضي. ثم نضيف النيجاتيف فورم أو نحول الجملة الإيجابية إلى جملة سلبية. هذا بالنسبة ل the verb to be. مثال آخر لكن هنا عندنا verb to be في الجملة الإيجابية، هنا عندنا في الجملة السلبية. her son is not happy يعني ابنها ليس بسعيد، هو ليس بسعيد. her son is not happy. هي ماذا تمنت؟ فقلنا نستعمل عبارة she wishes I wish you wish، ونستعمل كذلك عبارة if only لو فقط لو أن ابنها if only her son were happy. فماذا فعلنا هنا؟ حولنا الفعل في الحاضر إلى الماضي from the present to the past simple، زائد أزحنا negative form، لأن القاعدة الأولى التي نقول دائما أن النيجاتيف فورم تصبح positive، الجملة السلبية تصبح إيجابية والعكس صحيح، الجملة الإيجابية تصبح سلبية والجملة السلبية تصبح إيجابية. so هنا her son حولنا الفعل إلى الماضي were، زائد أزحنا we omitted the negative form so we changed the negative form into positive، حولنا الجملة الإيجابية سلبية إلى إيجابية. so هي ماذا تمنت؟ أن ابنها كان سعيدا، في الحقيقة ابنها غير سعيد. إذا احتفظنا بالنيجاتيف فورم وقلنا if only her son were not happy، تمنت أن ابنها لو لم يكن سعيدا، فليس هناك أم تتمنى أن لا يكون ابنها سعيدا. زائد أن هنا عندنا نيجاتيف فورم يجب أن تتحول إلى positive form. هذا بالنسبة present. بالنسبة لfuture الأمر سهل جدا. نبدأ بهذا المثال positive form. Jane will leave the city. Jane سوف تغادر المدينة. هي ماذا تمنت؟ Jane wishes she wouldn't leave the city. sorry يجب أن نكتب هنا the city. so Jane wishes she wouldn't leave the city.
هي تمنت أن لا تغادر المدينة. Jane will leave the city. هي ستغادر المدينة. This is the reality. So ماذا نقوم؟ نحول will فتصبح would زائد نضيف النيجاتيف فورم لأنها ليست هنا، فبوزيتيف فورم الجملة الإيجابية تصبح negative. will تصبح would زائد نضيف the negative form. She wishes تمنت she wouldn't leave the city. هم في الامتحان ممكن أن يعطوكم Jane wishes ثم يتوقفون، لكن لابد أن نكتب الضمير Jane لأن ليس هناك فعل بدون ضمير. Jane wishes she هي تمنت أن لا تغادر المدينة. If we say Jane wishes she would leave، إذا قلنا she would leave تمنت أن تغادر المدينة؟ لا، لأن الحقيقة هي غادرت المدينة وهي تمنت أن لا تغادر المدينة أو ندمت على ذلك. She regretted that. هذا بالنسبة للفيوتشر. بالنسبة للنيجاتيف فورم الجملة السلبية I won't be with you، وممكن أن نقول I will not. هذه the short form الشكل القصير. ممكن أن نقول I will not. I won't be with you، سوف لن أكون معك. في الحقيقة هو تمنى أو ندم على أن يكون معه. If only لو فقط كنت معك. If only I would be with you. فحولنا will إلى would زائد أزحنا negative form، فلا نقول هنا I wouldn't be with you، بل نقول I would be with you. تمنيت لو كنت معك، لكن في الحقيقة أنا لن أكون معك. Now we go to the past wish. بعدما رأينا present wish نذهب إلى التعبير عن الندم في الماضي. We use past wish نستعمل الندم في الماضي to express زعما الأمنية، يعني نستعمل الأمنية في الماضي للتعبير عن الندم to express a regret الذي هو الندم or that we want أو نريد وضعية situation in the past في الماضي to be different أن تكون مختلفة على ما هي عليه في الواقع. بالنسبة للشكل إذا كان عندنا الماضي عكس الحاضر the present يصبح past، لكن بالنسبة لل past إذا كان الفعل في الماضي فيصبح past perfect الذي هو had زائد past participle. فعندنا مثال بالنسبة ل positive form، ودائما نحتفظ بنفس القاعدة، الجملة الإيجابية positive تصبح سلبية negative. إذا كان عندنا الفعل في الماضي فنحوله إلى past perfect ها هو، وبالنسبة ل past perfect دائما نستعمل had زائد the past participle of the verb. هنا الفعل هو eat. The verb is to eat، لكن حولناه إلى past perfect فأصبح had زائد past perfect eaten زائد استعملنا the negative form. I wish تمنيت I hadn't eaten لو لم آكل كثيرا. So عندنا هنا إذا كان الماضي يصبح ماذا؟ had زائد past participle زائد الجملة إذا كانت إيجابية لابد أن تصبح hadn't. So القاعدة سهلة جدا، إذا كان عندنا past في الجملة الإيجابية فيصبح hadn't زائد past participle of the verb زائد past participle الفعل. So هنا نقول I wish I hadn't eaten so much. If only لو فقط I hadn't eaten so much. بالنسبة لي I wish or you wish or she wishes، بالنسبة لي wish and if only هاتان العبارتان هما يعني متشابهتان، هناك نفس المعنى، نفس الشكل نستعمل نفس العبارات، هنا ليس هناك اختلاف بين العبارتين. I wish I hadn't eaten so much. If only I hadn't eaten so much. لكن بالنسبة للندم هناك عبارة أخرى I عبارتان should have or shouldn't have and regret. بالنسبة لي should have إذا كانت الجملة positive دائما ترجع negative، فنقول I shouldn't have لم يكن علي أن آكل so much كثيرا، فلا نقول I should have كان علي أن آكل، أنا في الأصل أكلت كثيرا فكان علي أن لا آكل كثيرا. I shouldn't have eaten so much هنا ندم. العبارة الأخرى I regret ندمت. بعد regret نستعمل الفيرب الفعل الأصلي اللي هو eat الذي هو eat ثم نضيف ing form، نضيف ing form دائما مع regret مع أي فعل. I regret eating ندمت على أني أكلت كثيرا. هنا لا يمكن أن نحول هذه الجملة الإيجابية إلى السلبية. إذن العبارة الوحيدة التي تحتفظ بنفس شكل الجملة أي positive إذا كانت هنا negative فتظل هذه negative. هنا عندنا positive نحتفظ بpositive، لا نقول I regret not eating، I regret eating so much. So ولكن هنا بالنسبة ل I wish if only should have يجب أن نستعمل negative form. I wish I hadn't eaten. If only I hadn't eaten.
I shouldn't have eaten. كان علي ألا أكل. لكن هنا لا نقول I regret not eating. ندمت على أني لم أكل؟ لا، ندمت على أني أكلت كثيرا. عندنا هنا مثال ثاني لكن another example لكن مع negative form. بالنسبة للماضي the past of verbs we use didn't for the negative form. نستعمل بالنسبة للجملة السلبية didn't زائد الفعل لا يصر، هذه معروفة في الماضي. هنا عندنا العكس the positive form the negative form الجملة السلبية تصبح positive. they wish تمنوا، لأن عندنا هنا they wish تمنوا they had stayed. قلنا بأن القاعدة تقول past تصبح past perfect، يعني they wish they had stayed تمنوا لو بقوا معنا longer لوقت أطول بما فيه الكفاية longer enough. so they wish they had stayed longer enough تمنوا أنهم بقوا معنا. هم في الحقيقة لم يبقوا معنا وقت أطول بما فيه الكفاية، لكن هم تمنوا أن يبقوا معنا. فهنا النيجاتيف فورم يجب أن تحول إلى positive. فالمسألة سهلة جدا. إذا كان لدي didn't زائد الفعل يعني the past simple الماضي تتحول إلى had زائد past participle الفعل stay stayed. هذا فعل regular يعني يأخذ إيدي. المثال الثاني if only قلنا هي شبيهة they wish شبيهة wish. if only they had stayed لو فقط أنهم بقوا معنا وقت يعني أطول بما فيه الكفاية. if only they had stayed longer enough. so هنا لا نقول I wish they hadn't stayed ونحتفظ بالنيجاتيف فورم، لا، تمنيت أن لم يبقوا معنا. هم في الحقيقة لم يبقوا معنا، فتمنيت أن يبقوا معنا وليس أن لا يبقوا معنا. فهنا لا نستعمل they hadn't. قلنا they hadn't نستعملها هنا إذا كانت الجملة إيجابية. they wish they had stayed تمنوا لو بقوا معنا أكثر أطول بما فيه الكفاية. if only قلنا نفس الشيء. بالنسبة لل should have هنا استعملنا the positive form الجملة الإيجابية. لماذا؟ لأن الجملة سلبية، فلا نقول they shouldn't have stayed كان عليهم أن لا يبقوا معنا، وإنما نقول كان عليهم أن يبقوا معنا they should have stayed longer enough. بالنسبة لعبارة regret قلنا بأنها تحتفظ بنفس الشكل. إذا كان هنا negative فتظل هي negative. إذا كانت هنا الجملة سلبية فنحتفظ بالجملة السلبية لأن المعنى لا يتغير بالنسبة لregret. ندموا they regret not staying longer. ندموا على أن لم يبقوا وقت أطول، وهنا هم لم يبقوا وقت أطول إذا ندموا على أن لم يبقوا. لكن هنا لا يمكن أن نحتفظ بالنيجاتيف فورم بالنسبة لهذه العبارات الثلاثة wish if only should have. إذا قلنا they regret فقمنا بإزاحة not وقلنا they regret staying ندموا على أنهم بقوا. هم لم يندموا على أنهم بقوا، ندموا على أنهم لم يبقوا معنا. okay so العبارة الوحيدة التي نحتفظ بالنيجاتيف فورم أو positive form نحتفظ بنفس الفورم بنفس الشكل هي عبارة regret. إذا كان لدينا positive form جملة إيجابية فنستعمل بعدها gerund verb plus ing. وإذا كانت النيجاتيف فورم التي هي didn't دائما زائد الفعل بالنسبة ل past wish فهنا نستعمل not زائد the gerund بعد regret. سوف نمر إلى models. بالنسبة لمودلز إذا كان لدينا models فكان تصبح could، will تصبح would كما رأينا من قبل، may تصبح might، must تصبح had to. بالنسبة للتمارين نمر إلى بعض التمارين. practice I can't help you لا أستطيع أن أساعدك. هذه الحقيقة this is the reality. ما هي أمنيتي؟ على ماذا ندمت؟ I wish I could help you. إذن أول شيء قمنا بتحويل كان إلى could كما رأينا هنا كان تصبح could. قمنا بتحويل كان إلى could زائد أزحنا the negative form. الحقيقة أنني لم أستطيع أن أساعدك، تمنيت لو أني أستطيع I wish I could help you. لا نقول I wish I couldn't help you. تمنيت أني لم أستطع أن أساعدك لأن الأصل أنني لم أستطع، فتمنيت أني لو استطعت I wish I could help you. هنا مثال آخر the ocean بالنسبة ل the verb to be the ocean is not milk. المحيط ليس بحليب وليس بحليب فيه ماء there is water. if only لو أن فقط the ocean were milk كان حليبا. قلنا بالنسبة ل verb to be في ال present هنا عندنا كذلك present نحوله إلى past. دائما بالنسبة للندم present past والpast نحوله إلى past perfect كما قلنا من قبل as we have said already. is not milk تمنيت لو أن الأوشن. إذا نزيح النيجاتيف فورم أولا فتصبح إيجابية positive.
ثم نحول الفعل إلى الماضي. The ocean is not milk if only the ocean were milk. لو أن فقط المحيط كان حليبا. Number 3. I don't have wings. ليس لدي أجنحة. فما هي أمنيتي؟ على ماذا ندمت أو ما هي أمنيتي؟ I wish I had wings. ماذا قلنا؟ إذا كان لدينا البريزنت هنا don't or doesn't نزيحها ثم نحول الفعل إلى الماضي. I wish I had wings. تمنيت لو كان لدي. أنا في الحقيقة ليس لدي لكن تمنيت دائما العكس. Always the opposite. I had wings. تمنيت لو كان لدي أجنحة. They make mistakes. دائما في present أمثلة بالنسبة للpresent. They make mistakes. يفعلون الأخطاء الكثيرة الأخطاء. They wish تمنوا هي عبارة wish. They didn't make mistakes. So هنا عندنا present positive تتحول positive إلى negative فنقول they don't make و don't تتحول إلى الماضي فتصبح they didn't. They didn't make. with the past simple مع الماضي لا نصرف الفعل. مثال آخر another example. It is not a dream. هو ليس بحلم لكن أنا تمنيت أن يكون حلما. So أقول if only it were a dream. The subject it ثم نقوم بتحويل الفعل إلى الماضي it were ولا نقول it was كما قلنا سابقا تكسر القاعدة لا نقول it was. Okay. If only it were a dream لو أن فقط كان حلما. If only it were a dream. So is أصبحت were في الماضي ثم أزحنا negative form لو فقط كان حلما ولكن في الحقيقة هو ليس. It is not a dream. ليس حلما. نذهب الآن we go to the past wish. أمثلة أخرى وتطبيق آخر more practice for the past wish. عندنا مثال هنا he met her. هذا فعل meet ها هو فعل meet في الماضي نقول he met her التقاها. هو تمنى أن يلتقيها لا لأنه في الحقيقة التقاها. هو ندم على أنه التقاها. So نقول he wishes تمنى أنه تمنى لو لم يلتقيها. He wishes he hadn't met her. ماذا قلنا بالنسبة للماضي؟ يتحول إلى past perfect had plus past participle of the verb زائد الجملة الإيجابية تصبح سلبية. He hadn't met her. تمنى أن لو لم يلتقيها. If only نفس الشيء بالنسبة ل if only شبيهة wishes a wish. If only he hadn't met her. لو أنه فقط لو أنه لم يلتقيها. If only he hadn't met her. نفس الشيء the same thing. بالنسبة ل should have قلنا الجملة الإيجابية تتحول إلى سلبية فنقول shouldn't have. كان عليه ألا. He shouldn't have met her. كان عليه ألا يلتقيها. بالنسبة ل regret نقول بأن نحتفظ بنفس الفورم. إذا كانت إيجابية فتظل هذه الجملة إيجابية positive negative لا نحول شيء وإنما تتحول هذه العبارات الثلاث من الإيجابية إلى السلبية والعكس صحيح. He regrets ندم على أنه التقاها. إذا قلنا he regrets not meeting her ندم على أنه لم يلتقيها. هو ندم على أنه التقاها. He regrets meeting her. وبهذا نكون قد انتهينا من درس يعني wishes and regrets الندم بالنسبة لfunctions الوظائف للوحدة 10 unit number 10. شكرا على المشاهدة. Thank you so much and see you next time إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.